يلا يلا، حط المزرعة ببيتها. يلا بسوتي، يلا خليك تشربي اكل. طي هاي العظم. لا، هذا ما اكل. خليها ياكل العظم. إيه. لا، هي ما يبلعها، بس ظل يعض. لا، هذا الاكل. خليه ياكل. اكل بوبي، بيبو. تعال انت. تعالي بوبا، تعال اخذي. يلا خلي ينامون. هاي بس انه ما تنام. خليه هو يهرب. يلا يلا. يلا تعال بس. خل اشوف هذا يصير. عمي. اخنقوا اخنقوا. يا يابي. ايش بي ما يطلع؟ ادري نسيت. طريق الجوكس. دا جاي دوسي. عمي. ها، شلونك؟ شو تريد؟ عمي، بعتها الجوهرة. بعتها؟ ليش ما قلت لي؟ تونا هسه رحت اشتريت هذا، اشتريت لك كلب وزونه وبعتها. المن بعتها؟ بعتها لواحد طاق. ايه، ايش قد؟ 700,000. 700,000 دولار. لا، 700 مليار. ايه، انا عبالي شو 700,000. ايه، يلا يستحي. قل خلاص يا خلاص. اقول لك يلا يلا يلا، تعال انت روح العب يمهم. اي والله ابهم. تعال، ما يضر، ايدك بشغله، تعال اقعد. عمي ها. تعال خلينا نروح. وين نروح؟ نقعد هناك. يلا. اقول لك، هسه هذا الفرخ وين نودي؟ غير ربي شاشين. لا ولا مدرسة. والله عندي مدرسة تخبل، هسه راح اسجل بيها. وين هاي؟ المدرسة هاي كتر الجهاز. يلا خلينا نروح لها. كتر شني؟ كتر الجواز؟ يلا يلا. حمودي. حمودي، راح اسجلك واجي. مو اللي اجيبك. ايه، بس شوي خلنا نلعب وشرب وبزونة. جايب جنسيته؟ ايه. يلا يلا. قلت لك قتلتهم لا لا؟ يا هم، ايه، قلت لي. يلا يلا، وصلنا، يلا. وين هالإدارة؟ هسه ننام. وين المدير؟ وين؟ اوه، اي شنو؟ المدير جاي يدرس. يلا تعال. معقولة؟ ايه. الله، والله احلى منك قبلها. بايسكل، اشتغل بايسكل. عجبك؟ اي والله عجبني. صعدة. لا، بس مو مالي. انا اشتريناها طالب، تعال انت. ايه. اي، بس اقعد انزل، اقعد انزل. يلا يلا، خليك خليك. اقول لك، تعال، هذول الطابق الثاني وثالث، يمكن بيهم الإدارة. هسه خلينا نشوف المدير هذا. السلام تعال لك. عليكم. مدير. ولك شلون ابوك تحكي وياي هيك؟ هسه تعال خلينا نحكي وياك. جاب لك هذا الطفل الريد نسجله. جايبين له هذا مرة وتريدون سجل. سكت، عمره 7 سنوات. 7 سنوات؟ لا، 6 قصدي. اي، بس انا غزل. بس غزل. هذا صف الثالث متوسط، مو الثاني. ايه. هاي مستمسكات حطيتها لك هنا. زين زين، باكر من يلا. اول. خلي يداوم كبته. يلا، مثل ما قلت لكم. اصبر. مثل ما قلت لكم. اقول لك. اقول كم؟ شنو؟ يا عنده ماسك برا. انا. تعال. يلا ها، شو تبي؟ كيف انت ما لك علاقة، استاذ، ابلع يا راجل. مثل ما قلت لكم الابسيدي. نفسي جدا. بيضة، شو تبي مني؟ حششيني، انت ليش جايبني؟ شو تريد مني؟ وين رحت انت؟ هاي لك، مو انا، شو اللي انا؟ يلا. شو تبي؟ ايه انا. تعال قعدي ها. بكم ابيع لك؟ تبي ايش تريد ايه؟ انا اريد 100,000. يلا، ولا هو ما يستاهل، بس ها كان 100,000. ايه، خوش فلوس، ما شاء الله، شكرا. المرة الجاية لا تعامل، طق الطلطة وخلينا ناخذه بلاش. ايه يلا، بس خلاص، يلا خلينا نروح الباسكت. باسكت كبير هذا، شلون يسوق الزاطط؟ والله ما ادري. والله ما ادري. يلا يلا. هاي شوف، اصعد يلا. احنا وين رايحين بالدراجة؟ تعالي، وين رايحين بهاي؟ والله ما ادري، بس هذا خذ ناخذه ويانا. اقولك. شنو؟ امك حلوة غير. متوفية. اي. خلينا نقعد هنا ونسولف، ما نهمني المدرسة بالضبط. هي هسه شنو؟ اقول لك، انا عندي سالفة وياك. شنو؟ صار لي 5 سنوات في رجال غير جارتنا، انا متزوجها. مو هي، واحدة غيرها. اه هي. يعني هيك اموت عليها. ايش قد صار لك؟ 5 سنوات؟ 5 سنوات قبل لا اجيكم للعصابة. الله، 5 سنوات. اي. زين انت. هسه اريد اخطبها. يلا خلينا نروح له. بس اصبر، خليني اجهز روحي، اشوف عطاء. والله من تشوفك هيك طاق قبل تخط زواج. شنو شنو؟ اوه، جرس. اي، جرس. يلا لك الجرس. اصعد باسكلك وتعال. اقدر اقول لك، اقدر اشتري من حانوت. واحنا نشتري لك، ما عليك. تعال انت. احنا ما نأمن هذا الحانوت. اقول لك. شنو؟ راح روحي واطول فيه. اي، لما يعني جو عليك اسبوع. اه يلا. اطول زي على مود استعد. ايه، انا اعلمك، انا اعلمك. راك تعلمنا على منه. ايه، اعلمك اعلمك. كشيت جوايات الغرفة. ايه. لا لا لا، علم، حجيب لك واحد وعلمنا عليه. شيري انا ايه. انا اعرف انا، بس انا عندي بس انت خبرة كلش، انا كلش اعرف، بس انا اخاف اجرحها، اخاف. انا خبرة 77 سنة. تعال. عمك انا. لا، راح اجيب لك بوتيك فول. ايه. حتى راح نخليه ويانا. أقول لك. راح نخليه ويانا بالبيت لان هو كلش حلو. اقول لك، انا شفت هذا اللي يبيع بزازين بزازين وكلاب، هذا كلش كلش. كلش حلو هيك، بس اريد درة مال الله. بس اريد هيك، بس اريد. اي والله الله. احطه بالبيت هيك. انا شايف. البوتيك مالي. انا شايف منيو اشكال وانواع. هو راح يصير البوتيك مالنا. اي والله. هو ان شاء الله هسه راح اجيبه. شو تريد؟ شوف هذا الشيء هناك. انا نايم هواي هواي. شو تريد؟ شلونكم؟ شو تريدون؟